السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم الشباب في تصحيح فرض في الفلو دينيرجي او بيان فلو دو ماتيير اي دو لينيرجي. دونك بالنسبة للتمرين الأول pour chaque espèce numéroté dans le groupe 1 هما هادو un régime alimentaire qui le caractérisé dans le groupe 2. دونك يعني بحال قال لك ربط بالخط كل واحد قلب ليه على ديالو. عندي هنا الكريكي هي الجرادة ياك، لوم راه باين، عندي الغنى هو الثعلب ياك، وعندي ليرب اللي هو العشب. دونك في هاد الجهة عندي اغبيفور يعني عاشب، ريجيم اليمونتير اغبيفور يعني الكائنات اللي كتغذى على العشب، كارنيفور لاحم اكسيتيرا، اومنيفور قارط، اوتوتروف ذاتي التغذية. غنبداو بالجرادة. جرادة هي كائن عاشب، فهمنا؟ كريكي est un insecte herbivore. Donc l'homme est un animal ou bien espèce pardon. المهم l'homme هو omnivore باش ما ندابزوش واش الانسان حيوان ولا ماشي حيوان ولا حيوان عاقل. دونك ما عندنا ما نديرو داك النقاش. دونك الغناغ هو لاحم، هذا باين، ثعلب كيقص الدجاج اكسيتيرا لاحم. وكيبقى لينا ليغب اوتوتروف. علاش كنقولوا ان تو لي فيجيتو سون اوتوتروف؟ كار لي فيجيتو ou bien les plantes sont capables de transférer la matière minérale ou bien les éléments minéraux en matière organique en utilisant l'énergie solaire. يعني par un processus اللي كتسمى لا فوتوسانتيز، يعني ان النباتات قادرة انها تنتج المادة العضوية انطلاقا من عناصر معدنية اللي كاينة في التربة. اعتذر. Donc crochez la bonne proposition exacte pour chaque question. Donc la bonne كاين une seule proposition ما عطانيش هنا لا ولا لي، يعني كاين واحد اللي غتختار. قال لك دون لا كولتور سوسير يعني الزراعة في لاصيرات البيوت البلاستيكية. اون بو كونترولي اشنو ممكن نتحكمو فيه في لاصير، واش العلو لالتيتود ولا لاتيتود اللي هما خطوط الطول، شرحتهم في الفيديو ديجا. خطوط الطول الكرة الأرضية كاين خط الاستواء وخطوط الآخرين، وكاين خطوط العرض. دونك الفرق بينهم هذا العلو، هادو خطوط الطول. لومينوزيتي يعني الإضاءة، و لي بريسيبيتاسيون. تفهمنا؟ في الفيديو اللي داز انا كنت كروشيت لي بريسيبيتاسيون، حيت لومينوزيتي كتكون ميكا بيضا كدوز كدوز لا ليميير. دونك لي بريسيبيتاسيون هما اللي ما كيدوزوش، اذا اون بو كونترولي لي بريسيبيتاسيون. Donc au cours du flux de la matière et l'énergie dans l'écosystème, la perte de l'énergie se fait. يعني فاش كتنتقل المادة والطاقة في واحد النظام بيئي كيكون الفقدان ديال هاد الطاقة. يعني النباتات مثلا إلا جينا النباتات كتنتج المادة العضوية ياك، والنباتات مونجي باغ لو كريكي كتكال من طرف الجرادة، و لو كريكي مونجي باغ لوازو مثلا شي طير. سي بون لا ماتيغ لينيرجي اللي كتنتجها النباتات ماشي هي لينيرجي اللي كدوز للكريكي، ولينيرجي اللي كدوز من الكريكي للطير ماشي. يعني قد ما مشينا في هاد لاشين اليمونتير، في هاد السلسلة الغذائية كيتنقص، كيكون البيرت دو لينيرجي. دونك هاد البيرت سوفي باغ كوا؟ سوفي واش باغ لا ريسبيراسيون ولا باغ لا فوتوسانتيز. لا فوتوسانتيز هو كيدير البرودكسيون ديال الماتير ديال لينيرجي. دونك هادي ما كايناش. لا ديكومبوزيسيون يعني التفكيك، كائنات هاد التفكيك كيديروا الاخرين. ليفابوريزاسيون يعني تبخر. لا هادي الصحيحة هي لا ريسبيراسيون. دونك لا بيرت دو لينيرجي دون l'écosystème se fait par la respiration. C'est bon?
عقلو على هاد الجواب. إذن ندوزو للتمرين الآخر. Recopie sur votre feuille de réponse la lettre correspondant à chaque ségrégation, puis écrivez devant lui vrai ou faux. المهم خود يعني قالك خود هاد الحروف، كل حرف اللي كيمثل كل جملة، وكتب قدامه واش صحيحة ولا خطأ. المهم حنا ما يهمش. قالك le climatogramme est la représentation simultanée de la variation de la température et de l'humidité relative. هادي صحيح فري. كليماتوغرام هو فاش كديرو باردون فري اي هنا. كليماتوغرام هو فاش كديرو داك كديرو لا فارياسيون دو لا تمبيراتور اون فونكسيون دو ليميديتي، وكديرو دوك الشهور، شهر واحد، شهر جوج، شهر ثلاثة، كتخرج لك شي لعيبه بحال هكا. فهمنا؟ هو فاش كديرو ايكو كليماتوغرام. دونك كتكون فيه ليميديتي وكتكون فيه كذلك لا تمبيراتور. بي les organismes hydrophiles vivant dans les milieux très humides. hydrophile l'inverse ديالها هو hydrophobe. فهمنا؟ hydrophobe يعني عنده الفوبيا من الماء. الفوبيا يعني الخوف. يعني هاد الهيدروفوب هما لا تحب الماء. هيدروفيل الام لو هما كائنات تحب الماء. سي بون، عقلوا على هادي. الا سمعتو فوب بحال الفوبيا، فهمنا؟ يعني ما كتحملش الماء، عندها فوبيا من الماء. هيدروفيل يعني تحب الماء. قالك الكائنات اللي كتحب الماء كتعيش في الاوساط جد رطبة. هذا صحيح، هي كتحب الماء يعني اوساط، كتعيش في اوساط رطبة. دونك سي la compétition, association obligatoire entre deux espèces différentes. اولا بعدا لا كومبيتيسيون ماشي هي اسوسياسيون، ماشي هي تجمع وتعاون. فهمنا؟ ماشي هي تعاون ولا تجمع، حيت التعاون هو الكوبيراسيون، التجمع يعني. المهم بعد الكومبيتيسيون كتكون une relation intraspécifique ou bien interspécifique, non obligatoire, non permanente et néfaste pour les deux parties. يعني واحد جوج عجلان ولا واحد جوج سبوعة كيتنافسوا على شكون غيحكم الزمرة ديالهم، ولا الأسود والضباع كيتنافسوا. دونك هاد الكومبيتيسيون بجوجهم كيخسروا الطاقة وماشي بالضرورة يدابزوا. فهمنا؟ ماشي وماشي دائما خصهم كيدابزوا غير فاش ما كتكونش الماكله. اذا هادي فوس، اذا هادي خطا. ندوزو لهاد التمرين هنا. Dans une région européenne, on a constaté que la multiplication excessive des lapins entraînait de dégâts importants sur les récoltes des cultures. يعني في واحد البلاصة في أوروبا لاحظنا بلي التكاثر الكبير ديال الأرانب أدى إلى خسائر فادحة ولا جد مهمة في المزارع والمزروعات. هادشي هادي هي البارتي الأولى. afin d'éviter ces dégâts، باش نحيدو هاد الخسائر ولا نتجنبوهم، on a décidé d'éliminer un grand nombre de ces lapins en leur inoculant un virus dangereux. قررنا باش نتجنبوا هاد الخسائر، قررنا اننا نحيدوا واحد العدد كبير ديال هاد الارانب باستعمال اننا نحقنوهم بواحد الفيروس ولا نديروا لهم فيروس. فهمنا؟ inoculant ان فيروس دونجورو، يعني لقحناهم بواحد الفيروس خطير. سو فيروس atteint tous les lapins et cause la mort de 20% en une seule année. في واحد العام هاد الفيروس باش لقحناهم ضرب كاع دوك الارانب وقتل فيهم 90%.
Après un certain temps, il y a amélioration de la productivité de culture. غير كثرنا دوك الأرانب ولا عندنا سيدي تطور وبزاف ديال الإنتاجية الفلاحية. ولكن الطبيعة هي لا ترحم، دائما كاين ولكن. مي سويت على ديسباريسيون دي لابان، مع الاختفاء ديال هاد الأرانب، les renards ont changé de régime alimentaire en se nourrissant d'oiseaux qui sont des prédateurs d'insectes parasites des plantes. يعني فاش قتلنا الأرانب دوك لي غونار فين هما؟ لي غونار ما لقاوش باقي الأرانب ما ياكلوا، الو واش ولاو كياكلوا؟ بدلوا النظام الغذائي ديالهم ولاو كياكلوا سيدي الطيوران، داكشي اللي موجود في الطبيعة. ولكن هاد الطيوران اللي ولاو كياكلوهم الثعالب كانوا كيتغداو ولا كيصيدوا لي زانسيكت، الحشرات اللي كتقتل لينا هاد النباتات اللي كيعطيونا داك المنتوج. اذا بطريقه غير مباشره اثرنا بشكل سلبي للمنتوج ديالنا. ils sont suite et l'odeur perte de récolte agricole، وادى هذا الى واحد الخسائر جد كبيره وثقيله في المحصول الزراعي. دونك السؤال الاول قال لك اسيدي en utilisant les informations fournies par le texte ci-dessous réaliser le réseau trophique de cet écosystème. يعني قد الشبكة الغذائية ديال هاد الايكوسيستيم. غنجيو لهنا غنحاول نجاوب لكم هنا، ولكن سي با واخا نحاولوا غير غنحاولوا. كاين اسيدي قلنا لابان، غنديرو بعدا الجرد ديال الحيوانات اللي كاينين. كاين لابان ها هو، وكاين هاد اللابان كيتغدى علاش؟ كاين الغوناغ فين هما؟ الغوناغ كاين لي بلونط بعدا دي كان كاين ان غوند شنو هما لي غوناغ ياك. غنحاول نقاد نيت فوق هنا. وكاين الطيورة لي زوازو لي بريداتور دي زانسيكت بارازيتير، هاد لي زانسيكت هادو ياك. وكاين لي بلونط مزيان. لابان اش كياكل لينا؟ ou bien les plantes mangées par le lapin. Et كذلك les plantes mangées par كنديرو هاد السهم وكنديرو الراس عند لي بلونت. نورمالمون نتوما باش غتفهموا ان نورمالمون الا كانت هاد لي بلونت كتاكلها لي زانسيكت خص يكون السهم هنا، ولكن هاد السهم هذا سينيفي مونجي با. دونك لي زوازو مونجي لي زانسيكت مونجي بار لي زوازو، دونك غتكون يكون واحد السهم بحال هكا. ou les renards, les oiseaux mangés par les renards. كذلك اللبان mangé par le renard. صافي هادو الكائنات اللي عندي. إذا هذا هو الغيزو تروفيك ديالنا. دونك البلونت mangé par les lapins ou les insectes, les oiseaux, les insectes mangés par les oiseaux mangés par le renard كيأكل كذلك اللبان. مزيان. دونك قدينا الغيزو تروفيك. اش قال لك اسيدي؟ قال لك بريسيزي pour chacun des millions présentés dans ce réseau trophique le niveau، يعني كل حلقة من هاد الشبكة الغذائية اعطينا لو نيفو او لي نيفو تروفيك كوريسبوندون. غنرجع عندي اول واحد هادو البلونت هي البروديكتور، غتكتبوا لي بلونت producteurs ياك. les consommateurs lapins ou les insectes هو deuxième million اللي هما les consommateurs premiers C1 ياك. consommateurs premiers ils portent un régime alimentaire herbivore. les oiseaux les consommateurs secondaires C2 تفهمنا. ou le renard C3 هو الكونسوماتور تيرتيير تفهمنا، هو C3. اذا هادو هما لي نيفو تروفيك كوريسبوندون. دونك الكماله ديال التمرين قال لك لو طابلو سويفون بريزونت لا كونتيتي دينيرجي كوريسبوندون à chaque million
dans une chaîne alimentaire térido-rhizotropique. يعني هاد الطابلو كيمثل لك الكمية ديال الطاقة ديال كل مليون دين شين اليمونتير تيري ديال واحد السلسلة غذائية خرجناها من داك الريزوتروفي. عندي لي بلونت مونجي باغ لو لابان اي لو لابان ou bien les lapins mangés par les renards. هادي شين اليمونتير كاينه في داك الريزوتروفي. لي كولتير شحال كينتجو لينا ديال الطاقة؟ 66 في 10 أس 6، هادي راه طالعة الفوق، و لي لابان كتوصل ليهم غير 21.6 في 10 أس 3، و لي غونار كتوصل ليهم 1032 كيلو جول. دونك كالكيلي لو روندمون دو برودكتيفيتي دينيرجي اونتر برودكتيفيتي دينيرجي يعني الانتاجية ديال الطاقة ما بين لي بروديكتور اي لي بروديكتور يعني هادو هما لي بروديكتور اللي هما النباتات اي لو بروميير كونسوماتور هو هذا لو سي ان. دونك ار اش كتساوي؟ قلت لكم دائما الناس اللي عندي في القسم كنقول لكم انك تاخذوا هذاك الفوقاني، حيت داك الهرم كي غيكون بحال هكا، غيكونوا لي بروديكتور غتكون عند عليهم سي ان وغتكون عليهم سي دو. تفهمنا؟ لي كونسوماتور سكوندير لي كونسوماتور بروميير هادو لي بروديكتور. دونك كناخدو لتحت كنقسمو الفوق كنقسموه لتحت. فوق شنو عندنا فيه؟ عندنا يعني داك الرقم الصغير على الكبير 21.6 في 10 أس 3 وغتقسمها على 66 في 10 أس 6 وغتضربها في 100 وغتشوف شحال غيخرج لك. تفهمنا؟ وداكشي اللي خرج لك هو R1. كذلك لو روندمون بروديكتور اي لو دوزيام كونسوماتور، هذا كتسمى ممكن نسميو هذا لو روندمون فينال ار اف. تفهمنا؟ ممكن نسميوه ار اف. ولا الا قال لك حسب لي الروندمون فينال اش كدير؟ كتهز اخر حلقه في الفوق مع الحلقه التحتانيه، يعني الحلقه العليا مع الحلقه التحتانيه. الحلقه العليا شحال فيها 1032 كيلو جول، غتقسمها على لي بلونت اللي هي 66 فوا 10 بويسون 6 ملتيبلي فوا 100 وغتشوف شنو غيخرج لك باش تلقى لو روندمون R2. رابعا que constatez-vous concernant le rendement énergétique dans cette chaîne alimentaire؟ اشنو غتلاحظوا ان هذه مثلا غتلقى فيها واحد العدد x وهذا غتلقى فيها واحد العدد y، غتلقى ان هاد x كبر من هاد y. اش غتقول لي؟ je constate que en passant des producteurs vers les consommateurs vers le consommateur la quantité d'énergie diminue. تفهمنا؟ diminue constatant énergétique كتقول لي ديميني حيت غتلقى هادي قليله، هي راه باينه من هنا نيت، هادي 66 في 10 أس 3 هادي غير 21. فهمنا في الغوندمون انرجيتيك لا كونتيتي دينيرجي لو غوندمون يعني غتقارن هاد الجوج هادو غتلقى هادي صغيره هادي، غتقول لي اودي قد ما دزنا من لي بروديكتور لهادو كتنقص الطاقه. دونك بي كومون اكسبليكيفو لي ريزولتا اوبتين، كيفاش غتفسر لينا ان ديك الطاقه راه نقصات فين مشات؟ غتقول لي اودي اون بو اكسبليكي لو بيرت دينيرجي par la respiration et par l'utilisation de cette énergie par les êtres vivants pour construire sa propre matière organique. يعني ماذا؟ يعني ان هاد الطاقه اللي كتضيع لينا كتضيع عبر التنفس يعني داك الكائن، كذلك كتضيع عبر ولا خلال بناء مادته العضويه الخاصه. معرفتش واش بالعربيه هكاك. اخر سؤال سيدي قال لك est-ce que le comportement de l'homme vis-à-vis du lapin vous partie logique vous paraît logique. يعني واش هادشي اللي دار الانسان هاد التصرف ديالو بالنسبه لداكشي اللي دار الارانب المساكن تعدى عليهم
دار لهم الفيروس هو منطقي. غتقول لي وقال لك جوستيفي يعني علل، غتقول ليه نو كار ليليميناسيون دي لابان dans l'écosystème induit un changement de régime alimentaire des renards qui induit une perte des prédateurs des insectes parasitaires qui cause des dégâts aux cultures. وانت قول لي شو المهم، هذا غير بروبوزيسيون صافي. يعني بالعربية انني فاش حيت دوك الارانب ادى الى ان دوك الثعالب يشونجيو النظام الغذائي ديالهم وكلاو دوك لي بريداتور ناتوريل ديال لي زانسيكت بارازيتير، مما ادى ان دوك لي زانسيكت فاش ما بقاوش دوك الطيور اللي كيقصيوهم تصاروا ولاو كيخسروا الحفله. سي بون الشباب، نتمنى انني نكون فدتكم، والسلام عليكم ورحمه الله. اللي خاصو شي حاجه نتلاقاو في الفيسبوك ولا انستغرام تلقاو في التحت. السلام عليكم.